كاملين. سيرتو المقاولين دابا اللي كيخدموا في لي بروجي ديال دي شونتيي اي تو. دابا في لا طوندونس اكطويل اللي ولينا كنلقاو كاملين اوتون كو انتربرونور اوسي، كنلقاو بزاف الناس كيهضروا على تو سكي ماناجمنت باغ بروجي. دونك دابا كنهضروا اللي مشيتي عنده كتلقى ان سول بروجي فيه بليزيور ميكرو بروجي. كنلقاو هذا شاد لولو فلويد، هذا شاد لولو جي اس سي، هذا شاد لولو، فهمتي. دونك هذه سي اون توندونس مودرن دابا. هي في صراحه ملي كنشوفوها التيرفير لو هو، لان كل واحد كيتسبيسياليزا في واحد لو دومين ديالو، كي اكسيلي فيه وكيفهم فيه، وعندنا ان شاف دو بروجي ديديي لهذاك الميتي. الوغ بالنسبه للمقاولين الشباب ديالنا اللي معنا في البلاتفورم، اذا بغينا ننصحوهم، وقبل ما ننصحوهم نعرفوهم بعدا بهاد لا جيستيون باغ بروجي اللي ولات اون توندونس اللي كاع الشركات كيعتمدوا عليها، سورتو في لا جيستيون دي غون بروجي. بغينا نعطيهم تعريف اولي، ومن بعد بغينا نعطيهم لامبورطونس ديال هاد لا جيستيون باغ بروجي واشنو بدلات في حياه المقاوله العصريه. تفضل سي محمد الا قدرتي مرحبا. نحاولوا. اوكي دونك سي فغي الماناجمنت باغ بروجي دو بوين دو في اورغانيزاسيونيل. اوكي dans les théories d'organisation et tout, le management par projet c'est une tendance et je peux dire même c'est une obligation. OK, parce que d'abord le business il est décortiqué sous forme de projets, mini-projets, grands projets, programmes, portefeuilles, ainsi de suite. Exactement, oui. Donc l'entreprise, il doit suivre. OK, donc il est mécanisme le management par projet. C'est quoi le management par projet? Management par projet, باش ما ندخلوش في هذوك لي ديفينيسيون اكاديميك وكذا، هي سي دو ترافايي اون مود بروجي. كتولي يوميا خدام انت اون مود بروجي. باسكو اون مود بروجي سي كوا؟ يمكن هنا غادي نكون مضطر نشرح شنو هو بعدا البروجي، حيت البروجي سي كيلك شوز كي ليميتي دون لو طون. بروجي ما كاينش بروجي عندي واحد البروجي باغي نبني واحد الدار. اوكي وي طونك ما حددتلوش ان ديدلاين سي با ان بروجي. الدليل شحال حنا براسنا، شحال من واحد فينا، شحال من واحد من الاخوان دابا اللي كاينين معنا في هذا لو لايف، اوكي، بغاغيين يديروا شي حاجه، عندهم لوبجيكتيف هذاك اللي شفنا في لا استراتيجي فيكساوها، غير هي ماشي سمارت، يمكن سبيسيفيك، يمكن ميزيغال، مي ان با ليميتي دون لو طون. دونك اي بروجي مني كتقول عندي ان بروجي دير له لو طون ديالو. دونك انت ملي كتولي خدام اون مود بروجي، بعد اول حاجه عاد كتفهم هذوك لي زاميريكان اش كيقول لك ودي تايم از ماني. اوكي، عاد كتفهم ودير الفلوس، الوقت ان لم تقطعوه قطعك وداكشي، عاد كتحس به فريمون، عاد كتحس انت بلا فالور ديال لو طون، عاد كتحس بقيمه الوقت. بار اكزومبل واحد ليتيديون كيدير دي ريشيرش، كيوجد بار اكزومبل لا تيز ديالو، ولا سير سولو على الوقت. علاش؟ عنده واحد ديدلاين، عنده بروجي، خصو يوجد لا تيز ديالو قبل من لا دات تيل، سينون جي دي زامي عاوتاني اللي داروا في لا تيز 14 عام تقرب يسوتوني هو وولدو tellement il n'a pas fixé. Donc travailler en mode projet, et c'est beaucoup différent nos modes opération. Par exemple, عارف انا par exemple l'activité ديال la société ديال السي شفيق. اوكي bon grosso modo اوكي vous êtes dans le gaz, المهم exactement, ouais. Voilà, par exemple vous êtes, j'imagine, vous êtes tout le temps en mode projet. علاش؟ par exemple vous intervenez pour des clients جا طلب منك واحد لا بريستاسيون، دونك خصك ديرها له في واحد لا دوري، فورشات، فوالا، بواحد لو بيدجي، وخصك تليفري له شي حاجه ليفرابل. وي دونك ليكيب عندك الا ما كنتش انت ديفلوبيت هاد لا بارتي كولتوريل ديال لو مود بروجي، شنو غادي يقول لك؟ توصل 6 غادي يقول لك سالينا الخدمه، واخا مازالوها نص ساعه وانت عندك ان ديبلاسمون درتو القنيطره. اوكي، فوزيت انستالي محمديه وعندك ان كليون سير كينيطرا بار اكزومبل،
غادي دير واحد 200 كيلومتر بور ان دوميير. لا هو في الماين سيت ديالو لا سالينا الخدمه. مود بروجي كنكونوا ليميتي دون لو طون، كنقولوا لا راه خصني ليفري قبل من طون. ما كيعنيش اننا غادي نخدموا الناس ل 12 الليل وحده الليل توسا، مي نقدروا نخدموهم بيرسونيلمون. باغ اكزومبل في كابيني راه بارفوا باغ اكزومبل لا انا ليكيب شي مرات راه نقدروا نخدموا والله زعما تيسون اكزاجيري، شي مره راه كنشركوها مع الفجر كتبقى خدام حتى 3 4 الصباح. علاش؟ عندي ان اكزيجونس جو بو راترابي اون جورني دو جور خدام اون مود بروجي. الا كنت خدام في لوبيراسيونيل واخا حتى الغدا صاحبي، غدا البيدجي راه ما غاديش تلقى هذا البروجي يسخا بلو بروميتور، يسخا بلو زعما ما غاديش نربحوا منه بوكو دارجون. ندخلوا في الخسارات. فوالا donc le mode travailler en mode par projet ou l'organisation par projet, c'est de travailler en continu en mode projet. وهذا ça va entraîner deux changements بعدا majeurs. Oui. Le premier culturel راه حنا بدينا فيه. culturel شنو هو؟ هي لو طون بعدا كياخذ الوقت لا فالور ديالو. مالوروزمون حنا شويه في لا كولتور في لو باكغراوند كولتوريل ديالنا في الخلفيه الثقافيه ديالنا ما عطيناش بزاف د لا فالور للوقت، رغم ان مثلا حنا بون الدين الاسلامي هو الدين السائد مثلا عندنا في المحيط ديالنا وكل شيء فيه بالوقت. اي بورتون حنا ملي كنعطيو الرونديفو كنقول لهم تلاقاو مور العصر. نعم مور العصر راه 3 سوايع حتى المغرب اوكي، ولا نتلاقاو في الصباح. الصباح راه يديبيت من 6 دو ماتان حتى الميدي. عندنا الانترفال دو توليرونس عندنا لا فوالا هذاك الدلتا عندنا كبيره اكثر من الانترفال لوي ميم اوكي. هذاك لو طو دانسيرتيتيد كبر من الانترفال لوي ميم. دوكو كولتوريلمون ها المانجمنت باغ بروجي علاش الناس كتستعملو، الناس كتولي كتعرف لا فالور ديال لو طون. Un autre point qui, à mon sens, de point de vue culturel, مهم وبزاف في l'organisation par projet, هو on se focalise beaucoup plus sur le résultat. ملي كنكونوا خدامين اون مود بروجي، نتايا في الاخر البروجي شنو كدير؟ خصك تليفري وي ولا ياك شي شفيق؟ شتك مشيت يمكن مع الشاط. لا هنا ذكرتيني بواحد القضيه اللي فكرت فيها، هو دابا ديك لا جيستيون الشونجمون دو مود سي ان بو سي هيستوريك سي محمد. مود ماناجمنت الا كنتي كتعرف واحد الوقت كنا كنهضروا على لو ترافاي سيرفيس ولو ترافاي على طاش. دونك المعلميه كانت يعرفوها سيرفيس والناس ولاو كيهربوا من السيرفيس. علاش؟ لان السيرفيس الناس كتبقى تقتل ليه الوقت. دونك ولاو كيهربوا لاطاس سي جوست بور سيرني لو بروجي في لو طون. تيقول لي انا غنعطيك هذه دوني ليكزامبل لو ميور اكزامبل. تيقول لك غنعطيك هذه غتكمل لي غدا موت فيها هذا وسالينا. بور موا جو غان دو طون جو غان ان ليفرابل في الوقت وهذا، وانتيا راه تاخذ رزقك في واحد مينيموم دو طون تدوز لحاجه اخرى. دونك هذا سي جوست نهضروا مثلا على المقاولين ديال البناء ولا البنايه ولا الميوي. لا سي باغي بارتو. دونك راه تانسبيرات من هذه المساله هذه. فوالا انسبيرات من هذه سي لو ميور اكزامبل اوكي. ملي كنكون خدام على طاش ولا خدام على الطاش كي كيقولوا المغاربه اوكي، كنكون فوكاليزي على الريزولتا، عارف انا ما نتخلص حتى الليفري. ملي كنكون سيرفيس كيقال الناس شفيق شنو كنولي؟ ايوا راه حنا كنعسروا كنضيعوا الوقت، واخا اليوم غدا راه السالير قرب يدوز كنتسنى سي دو سويت. دونك هذا الماناجمنت باغ بروجي كيعطينا بعدا يلونطرين هاد لي شونجمون، كيبدل لك بعدا. دونك سي فو بلي عاوتاني ما ينساش المقاول ماشي يكون معنا دابا شي واحد يقول صافي غدا جو في ترافاي اون مود بروجي. لا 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 سا سو ترافاي شويه بشويه قبل ما كيتكالبوا النجال. سا سو ترافاي ستيب باي ستيب. حيت علاش سي ان شونجمون. داير غادي ندخلوا في حاجه اخرى هي التشالنج مانجمنت، هي لاكومبانيومون ديال لو شونجمون، اداره التغيير. ملي كتكون كتخدم بواحد الطريقه وهذه تبدل s'il vous plaît راه الموت اللي كيجي على غفله. فهمت؟ avec l'équipe, avec les clients, avec les fournisseurs, il a dit quand vous allez adapter, vous allez changer quelque chose dans votre management, il faut le faire suivant un plan.
suivant un planning et accompagner ça avec des actions de communication. هادشي باش الماناجر هضري c'est quelqu'un qui communique. OK? D'ailleurs, c'est pour ça, par exemple, les personnes qui ont réellement exercé le management, non-stop. OK? C'est une compétence qu'on va développer. Donc, le management par projet qui est développé le cas de la partie culturelle, mais qui est développé aussi à une partie organisationnelle. سي بركه الا سمحتي هذا ان شاء الله نحاولوا نديروا ديفيرامون نورمالمون كنخليو اون بتيت بارتي لي كيسيون في الاخر مي مو سكو جو بروفير لحقاش تيبان لي كاين ان غران نومبر دو ديفيكولمون ديال لي كيسيون غنحاولوا نشوفوا لي كيسيون بار تيم يعني باش ما نبقاوش نساليو عاد نرجعوا للتمرين دو بريفيرونس شوف هادو اللي كتبوا لي ميساج جوني صريح راه على سي لاجيليتي ان توندونس راح نشوفوها الى بقى الوقت بارك الله فيك. دونك بالنسبه لنا واحد السؤال اللي هو في المحور اللي حنا تنهضروا فيه دابا تنهضروا على سي كوا ماناجر بروجي وشنو هما لي 3 بيلي شنو كومون بو جيري لي 3 بيلي ديال لا جيستيون دو بروجي لو طون اي لي كو اي لانفورماسيون. دونك كما كنعرفوا ان بروجي راه الا ما كانت اون بون كومونيكاسيون او سان دو بروجي ديفيرونت انترفاس ولا كاع الناس اللي مشاركين في لو بروجي راه هنا بحال كنحكموا على البروجي ديالنا بالفشل. كانت موفيز جيستيون دو طون راه حنا كي دي طون دي ارجون كما قلتي ان بروجي اللي كتمشي ليه على 15 جوغ ملي كتولي دايرو في 30 جوغ راه مشى لك الربح ديالك دونك راه وليتي خدام فابور. بالنسبه للرياليزاسيون فوالا اكزاكتومون. بالنسبه لو بيلي المهم حتى هو لو كو دونك راه لو كو راه لي ديريكتومون لو طون كنهضروا على لو كو راه كنهضروا عليه على لو طون. دونك الا قدرتي تجاوبنا هذا السؤال كوم صا باش ندوزو للمحور. اوكي بون غير بور سامبليفي ان بي ام ولا ان بروجيكت ماناجر ولا هذاك المدير ديال المشروع اوكي فرنساويين كيسميوه شيف دو بروجي فهمتي على ميليتير اوكي هو هذاك السيد هو لو غاون هو ستان انتيغراتور على باز. دابا انت ملي كتجيري لونتربريز ديالك انت شنو انت عام بروجيكت ماناجر انت عام شيف دو بروجي ديال واحد لونتربريز سميتها l'entreprise Shafik de gaz. Quand je gère, par exemple, l'entreprise d'Yali, je gère, ou là, par exemple, quand je gère un projet, je gère le projet X. Donc, le rôle d'Yali, financier. Pas nécessairement un financier. Je ne suis pas nécessairement un qualificien. Oui. Je ne suis pas nécessairement, c'est pas un expert du gaz. OK? Mais je gère des projets ديال الغاز. دونك البروجيكت ماناجر شكون هو هذاك الانتيغراتور هو هذاك الشاف دوركستر هذاك السيد اللي كيقاد لك النغمه اوكي خصك تقاد النغمه خص الاودينس ديالك ما تسمعش لي فوس نوت. ils ont payé واحد لو تيكي باش يدخلوا يسمعوا الاله خصهم يسمعوا الاله ما دير لهمش عبيده ترمى. فوالا اكزاكتومون هذا هو لو رول ديال لو بي ام. وبغاو يسمعوك في ساعه ما خصكش تسمعهم في نص ساعه ولا في 3 سوايع بور سامبليفي زعما. مي نورمالمون هذاك لا كيستيون اللي تحطات بارابور او كو كاليتي اي ديلي سي سكون ابل هذاك لو تريونغل دو ماناجمنت لي كونترانت بيرمانونت دو نابورت كيل بروجي. Mais normalement, la vision management de projet, elle est beaucoup plus large. Et les projets, on doit gérer la partie risque. Oui ou non? On doit gérer les approvisionnements. On doit gérer la communication. Donc, le manager, l'essentiel pour faire simple, باش ما نطيحوش بزاف على هاد البوان هو الانتيغراتور. انت كتجيري واحد البروجي عندك واحد الحرايفي سيبوزون ان بروجي دو باتيمون عندك هذاك البناي هذاك لو مسيو ولا الشاف تشونتي هذاك كيقابل الخدمه جاو الخدامه كذا عندك واحد السيد كيجيري لك باغ اكزومبل ماغازيني كيجيري لك ستوك دخلت السلعه خرجت السلعه انسي دو سويت. عندك واحد الكونطابل كيجيري لك لا كونطابيليتي. شاف دو بروجي هو اللي كيقبط هاد الناس كاملين واللي بوس باش يوصلوا لوبجيكتيف ديال لو بروجي. Je pense que j'ai répondu à la question. D'ailleurs, c'est pour ça qu'on peut dire le chef de projet parmi les compétences diano. Bon, là je me réfère زعما كنمشي لواحد الريفيرونسيال اللي معروف PMI
اوكي هذوك مثلا كنبقاو ديما شكون الماناجر دو بروجي خصك واحد لي كومبيتونس خصك تكون بعدا عندك دي تكنيك ديال الماناجمنت دو بروجي تعرف تيستيمي تعرف تكونترولي تعرف تكوليكتي لي دوني تعرف تيتيليزي ان لوجيسيال باش دير السويفي ديالك ما تبقاش كتكتب في الوراق بون انا جو سوي l'ancienne génération, j'utilise toujours le papier, mais ça n'empêche le digital, c'est indispensable. Même que je gère un projet sur papier. Okay? Donc, هادو les compétences techniques ديال management de projet. خصو يكون leadership. يكون un meneur. ماشي un manager qui s'impose بهذاك la position ديالو. Bon, je vais pas trop rentrer dans ça. C'est Ben Souda. Et revenez je pense, le dernier ou l'avant-dernier, ok, il a parlé largement de leadership. Ou le leadership, s'il vous plaît, ما يمكنش يكون خارج الحركة. القائد اوكي القائد ماشي هذا ديال السلطة. القائد لو ليدر ما يمكنش يخرج في الوقيته اللي كنكونوا ستاغني خدامين اون مود اوبيراسيون كنمشي مع 8 كنخرج مع 12 كندخل مع 2 كندخل مع 6 ايوا شغلهم هذاك ايوا كذا ما يبانولكش هنايا دي ليدر. لي ليدر فين كيبانوا لك؟ في كوفيد يبانوا لك لي ليدر ملي كتكون كتجيري ان باردون au moment de crise au moment de crise et quand on est à l'action quand on كنجيري ان بروجي كيبان لي هذا ليدر هذا عطيتو لا ريسبونسابيلتي. نرجعوا لا كيستيون اللي قبل شكون هو البي ام هي هذا عطيناه لا ريسبونسابيلتي جيري هذا البروجي راه جيراه اون ريسبكتون لي كونترانت ديال لو بروجي ديلي لي كو لي ديلي البيجي انسي دو سويت. بالنسبه لسي محمد بالنسبه لهذه المساله ديال كاين على واحد الموضوع اخر هو بالنسبه للبروجي ولا الماناجمنت دو بروجي. راه اي حاجه تنعطى مثلا لو مارشي تا هو راه سان بروجي ولا ان نوفو برودوي كي فايت لونسي تا هو سان بروجي. يعني اي حاجه نقدروا نعطيو هذاك التخيل ديال بروجي اي حاجه بغينا ندخلوا عليها راه يفو لا جيري كوم ان بروجي اون اونتي. بالنسبه لينا السؤال ديالي انا اللي كاين دابا هو اشنا هما لي زوبورتونيتي كو بو ان entrepreneur de manière proactive pour développer le business ديالو. يعني بصفه استباقيه شنو هما لي زوبورتونيتي اللي خصو يستغلهم باش يقدر يديفلوبي البيزنس ديالو. يعني واحد 3 ولا 4 لي زوبورتونيتي بعجاله. بيان سير لي زوبورتونيتي اي سون بارتو. دابا باش نبقاو في لو مود بار بروجي انت فين ما مشيت راك غادي تجبر دي بروجي. اوكي quand vous arrivez à décrocher un bon de commande, c'est un projet derrière. Donc, traiter en tant que tel, حط les objectifs ديالو ولا ديال هذا البروجي هذا البون دو كوموند ها شنو خصني نليفريه ها فوقاش خصو يتليفرا ها بشحال خصو يتليفرا. فوالا سي ان بروجي. مني كتاخذ مثلا ابيل دوف عندك الكايت شارج ديالك عندك فيه لي كونترانت. اوكي مني كيكون عندك سي با ان كونترا كادر. Ok, c'est toujours la même chose. Ok, donc les opportunités ils sont partout. Donc vaut mieux en termes de management, انت خصك تكون prêt, تكون موجود. علاش؟ مني انا ديت سيميسيوني لواحد لو مارشي. جو دون ان اكزومبل. انت موالف كتخدم باغ اكزومبل غير في المغرب. جاتك واحد لوبورتونيتي جاك ان مارشي سي با في واحد لو بيي اكس في لافريك في اوروب في لازي. اوكي إلا ما كنتش كتخدم اون مود دو بروجي غادي يكون تري ديفيسيل بور فو دو سويفر دو سادابتي à le nouveau environnement de votre projet. Ok, donc les opportunités ils sont partout et surtout que l'économie maintenant elle est en mutation permanente. Alors l'économie elle est en mouvement. Qui dit mouvement, s'il vous plaît, alors tout l'argent qui circule dans le monde, à la base, c'est des projets. شوف tout simplement malheureusement ما عندناش الوقت من نديروا لي تيست وتبارك الله راه فوزت لا ماجوريتي هنايا دي زونتربرونور. دخلوا ديروا اون بتيت ريشيرش. tous les bailleurs de fonds mondiaux بدا من
البنك مونديال وانت هابط كلهم شنو هما لي زابيل دوفر ديالهم سي دي بروجي. دونك انت خصك تكون موجود باش تخدم اون بروجي. علاش سي تري زيتيل بالنسبه ليك انت؟ حيت علاش كاين دي زافونتاج لداخل. ملي كتكون انت خدام وكتجيري بار بروجي كتولي عندك كاين امبليكاسيون ديال ليكيب. راه كاين دي بيرسون باغ اكزومبل ايماجين افيك تو مي ريسبير لو سيكتور بيبليك، راه تاخذ ان كوليك ديالك اللي بديت انت ليكسبيريونس مثلا في لو سيكتور بريفي ويدخل للبيبليك. المهم ما كنعممش مي ان غروند بارتي كتجبرو باغ اكزومبل تدخل بقى 8 12 جوج 6 ولا المهم لوغيغ ديالو داخل خارج داخل خارج il ne se développe pas. OK. Or normalement on peut se développer à travers des projets. الا ما عندكش دي بروجي ما ديش ديفلوبا. OK. En plus maintenant par exemple rien que le digital, est-ce que vous imaginez le nombre de projets, d'opportunités, d'affaires qu'il y a en conséquence de la transformation digitale? راه on a passé ما عرفتش هذا سمارت فون. اوكي النهار اللي بان il a créé plein de projets. Maintenant est-ce que vous connaissez où est-ce qu'on est؟ راه ديروا une petite recherche تبعوا la tendance. راه par exemple l'intelligence artificielle راه لا اله الا الله راه دي ان شونجمون راديكال غادي يوقع. La preuve, bon, je suis pas un expert في l'économie, mais المهم كنتبع ملاحظ جيد جدا. اوكي بوزيفو لا كيستيون قولوا علاش مثلا لا 4 جي باغ اكزومبل منين جبدنا القضيه ديال لي سمارت فون جي اس ام، علاش ال 4 جي ما ناضتش فيها قرباله و 5 جي نايضه قرباله؟ فهمتوا شنو هي قرباله؟ ستادير بوكو دو كونفلي اكوز ديال لا 5 جي. راه شفتوا مثلا هواوي، شفتوا ليستوار ديال هواوي، شفتوا لا غير دابا ما بين لاشين و لي زيتازيني. علاش بالضبط 5 جي؟ سي او دولا وي سي او دولا دي مارك ديال سي اوتر ديبا هذاك. فوالا علاش؟ حيت علاش كاينه واحد لابارتي اوكي. حيت دابا سو كي ميتريز لو بليس 5 جي. المهم الباند باكراند تكنيك شويه انا كيهضر هما هذوك لي شينوا هما اللي ميتريزيان كذا. و 5 جي شنو هو لا ديفيرونس ديالها؟ بون دزنا من 3 جي ل 4 جي يلا بدلنا التليفونات. كان عندنا تليفونات ماشي كومباتيبل لا خصك كذا كذا مي اون تيرم دو فيتاس دو كذا الكونيكسيون ما كانش اون غروند ديفيرونس. بون كاين لا ديفيرونس بون ما ندخلوش في التكنيك. مي دابا حنا سكي نوز انتريس هي القضيه ديال لي زوبورتينيتي. هنا راه غادي نبداو نهضروا باغ اكزومبل الانترنت دي زوبجي. واش عرفتوا ليكونومي كي غادي تولي؟ راه ديسي 2050 بليس كو ما بقيتش عاقل لو شيفر بالضبط مي دون لي 70 ولا كذا 70 دو ميتيي كي فون ديسباريتر. راه شي حرف دابا الا مازال كتقول لولدك راه بغيت نكون سي با واحد لو ميتي اكس مثلا بغيتك تكون طبيب يمكن ما ديش يبقى الطبيب ولا ما ديش يبقى بهاد لا مانيير اللي كتشوفوا دابا. لا تيليميديسين الى افونسي مع الانتيليجونس ارتيفيسيال راه مازال نشوفوا العجب. راه لي سكانير موا جيتي مالاد المهم واحد شويه اللور وجي كوتخويي بزاف هذاك لو سيكتور ديال لا سونتي وكذا. ومني كندير دي ريشيرش كيبان لي المهم كيبان لك لا ديفيرونس ما بين هادشي اللي عندنا واللي كاين ايور. اوكي سيرتو لا بارتي ار دي ريشيرش ديفلوبمون الناس راه مشات بعيد. راه كاين دي سكانير غادي تدخل 5 مينوت غادي يعطيك لو بيلون ديالك سميتك سميت باك شنو هو لا دي ان ديالك فوقاش طحت فوقاش نط مع من دابز شكون اللي ضربك بكروشي. اوكي دونك tout ça ça va chambouler le business, ça va créer beaucoup d'opportunités. شوف دابا غير الفيسبوك اوكي باش نكلوتيري هنايا. شوف غير باغ اكزومبل دابا الفيسبوك اون تيرم ديال هذوك لي بيلي اللي هضرنا د الكرواسونس ديال اللي قال سر غاي ديال الماركتينغ ديجيتال. ايماجين دابا ولينا كنشوفوا مثلا دابا
دي بتيت كوميرس صغير هو اوكي مرا كتصاوب بالعقاد اوكي دخلت الفيسبوك الى ايتيليزي هذا لو كانال وعوض ما كانت كتبيع 10 العقدات لواحد جوج الخياطه عندهم في الحومه ولات كتاكسبورتي كاع برا المغرب ان اكسبيريونس زعما جو فوز دوني كيك شوز دو فيكي عرفت واحد السيده راه بحال هكا قال لك المهم دابا il est en train de distribuer au Maroc mais à l'étranger اوكي هذا غير لي ريزو سوسيو Imagine par exemple دابا هي جايك لا 5G l'intelligence artificielle et beaucoup de choses donc les opportunités ils sont partout s'il vous plaît donc كاين الناس وزايدين وكيكثروا la démographie tout ça on a beaucoup d'opportunités et surtout en Afrique. D'ailleurs je viens de lire المهم غير هاد لا سيمين واحد un rapport كيقول لك بان l'Afrique d'ici 2050 il sera le plus de projets seront en Afrique et le plus de managers seront en Afrique. Exactement, oui. حيت علاش لافريك مازال عندنا شويه لا ديموغرافي مازال عندنا كنتوالدوا مازال كتار لا جونيس موين داج لا جونيس فوالا الموين هذاك لا بيراميد داج من هنا ل 2050 لا غروند بارتي دي بيرسون اللي غادي يكونوا اكتيف ياك السكان النشيطين غادي يكونوا في هذا لو كونتينون ديالنا. دابا كنسميو لافريك كنسميوها دابا سي ليزين دو موند. ليزين دو موند فوالا exact. Donc, j'ai répondu à la question, c'est bon. Donc, الحاجه اللي بغيت نسولك اون بروفيت دو الباساج ديالك معنا سي البركه و بغينا نهضروا شويه على ملي نهضروا على الماناجمنت دو بروجي ولا تنهضروا على لا جيستيون دو بروجي دونك يمكن لنا كما قلتي ندوزو لها ما بين الليله ونهار يعني ماشي غدا غنصبح غنقول صافي راه ليكيب ديالي اجي فوالا اكزاكتومون دونك كاين دي زيتاب ا سويفر من بين هاد لي زيتاب سي كما كنهضروا كلشي قرايه غينا ولا كرهنا راه كلشي قرايه دونك بالنسبه لهاد الماناجمنت دو بروجي كما كنعرفوا كاين بليزيور ريفيرونسيال البرينستو كاين سكروم كاين داير كاين البي ام بي اللي هو الفرصه فين عرفناك فين كنتي فورماتور ديالنا ديال البي ام بي والحمد لله كنا استفدنا بزاف في هذيك لا سيسيون دو فورماسيون ديال اللي كنا كنستعدوا حنا ندوزو لا جيستيون دو بروجي وفتينا بزاف والحمد لله راه عطات الثمار ديالها. الوغ بالنسبه لهذا لو دومين ديال لي ريفيرونسيال واش كاين دي ميزاجور ولا كاين دي توندونس في هذا لو دومين اللي يقدروا يعتمدوا عليهم مقاولين الشباب اللي بحال نقول لك تعطينا دي سكوب يعني حنا اون بروفيتي دو بريزونس ديالك باش تعطينا العصير كما تنقولوا الريزيمي من الاخر كما من الاخر نجيو من الاخر اوكي بون بيان سور اوكي المانجمنت دو بروجي سي une discipline اوكي سي دو مانجمنت derrière راه كاين دي نورم اوكي عندك ايزو 21500 عندك ايزو 10006 المهم il y a beaucoup de normes ok pardon il y a des méthodes ok de gestion de projet c'est-à-dire c'est quelque chose كتمشي كتقراها normalement vous êtes censé de l'appliquer dès demain par exemple tout à l'heure على Princeton هما ils se disent une méthode de gestion de projet دونك كيعطيوك واحد لي سات بروسيسوس كيعطيوك واحد 26 دوكيمون كيسميوهم لي برودوي دو مانجمنت كتستعملهم وكتبدا تجيري بهم يعني بحال الا كيعطيوك على واحد لا ميثودولوجي بريت ابورتي ا ادابتي ا بتي ايشيل اوكي كتجي كتجبر باغ اكزومبل سكروم سي ميثود اجيل اي دايور منين قلنا ودي راه شنو هما لي ميزاجور وكذا هما هادو لي ميزاجور هادو هما لي توندونس دايور كاع هاد لي ريفيرونسيال اللي كاينين في لا بلاص اوكي سكروم كانبان اكس بي لين ستارت اب بويسك كنهضروا دابا على لي زونتربريز سي تري امبورطون بور ان انتربرونور سي فو بلاي دخلوا ديروا اون بتيت ريشيرش لوتو فورماسيون سي لا ميور بيست تابي لين ستارت اب اوكي سي très riche. Ok, vous allez apprendre beaucoup de choses. Ok, l'essentiel, les méthodes, il y en a plusieurs. Les référentiels, le plus connu, d'ailleurs, le PMI, le PMP qui dit la certification PMP. Mais là, ce qui nous intéresse, au jour d'aujourd'hui, راه ما بقاش مقبول واحد يبدا يجيري بروجي كما خلو عقلو. Ça peut marcher. Ok, mais دابا راه الانسانيه تطورت.
راه داير سي شفيق راه جبد لنا برانستو، جبد لنا بي ام اي، سكرام، زدت عليهم كانبان، زدنا اكس بي، زدنا المهم بزاف لين اي ان سي دو سويت. دونك هادشي هذا كامل شنو هما سكون ابل بالانجلي لي بيست براكتيس، الممارسات الجيده ولا. دونك الانسانيه تجمعت، كل واحد الجريبه من الانسانيه تجمعوا قالوا دير احسن طريقه باش تجيري البروجي هي دير هذه ودير هذه ودير هذه ودير هذه. دونك او جور دوجوردي ان ماناجر سي فو بلي ما تبقاش تغني بوحدك، نعاودوها اوكي. سير دير لي غني فوس مع نوت. الاخرين، تصنت الاخرين وغني قدام الاخرين باش يقول لك لا راك هنا فوس نوت، هنا راك خرجت على الايقاع، هنا طلعت، هنا هبط. اوكي دونك هاد لي ريفيرونسيال كلهم باش جو ريبون توجور ا فوتر كيستيون سي شفيق، هي كيدار ديما دي ميزاجور. علاش دي ميزاجور؟ حيت هادو دي ميثود ودي ريفيرونسيال داروا لا رياليتي لا براتيك اوكي باش يونكادريو لا براتيك دو ماناجمنت دو بروجي. دونك هادو جينيرالمون شاك 3 ans 4 ans 5 ans كتكون دي ابديت، وهاد لي ابديت يتسويف واحد لا توندونس. دابا باش نجيو من الاخر شنو هما لي توندونس اللي كاينين في الماناجمنت دو بروجي؟ الاولى هي لاجيليتي. اوكي لاجيليتي هي داك لا سوبليس ولا فاسيليتي دادابتاسيون او شونجمون. حيت علاش دابا تيلمو ولا كلشي قدرة على موفمون. التأقلم. باردون، هي قدرة على التأقلم. القدره على التاقلم. اوكي دونك علاش؟ لان ليكونومي ما بقاتش ستابل. داير في الماناجمنت دو بروجي كنهضروا عليها واحد لا نوسيون، واحد البرانسيب هو سكون ابل لا ستابيليتي دي زيكزيجونس. لي زيكزيجونس هما داكشي اللي باغي لو كليون، ما جبرتش لو تيرم والنغاب. اوكي متطلبات ديال الكليان، متطلبات ديال الزبون ماشي ستابل. اوكي دونك واحد لا نوسيون مهمه، كاين دي بروجي اللي كيكون مثلا ستابل، عندك هذوك المتطلبات ديال الاخر. كي الكليون بدا معك اليوم قال لك اودي بغيت واحد سي با دي لينيت يكونوا في هاد لا طاي، يكونوا في هاد لا ديمونسيون، الزاج ديالهم في لا كولور، سي بون. مي دابا يقدر يضرب غير دويره ولا يفتح التليفون ديالو يشوف فيسبوك، يشوف سي شفيق لابس شي نضاضر اخرين، يرجع لك لا لا عافاك واش تقدر تبدل لي لونغل باغ اكزومبل ديال هاد لي زوغيات ولا تبدل لي لا كولور، راه شفت واحد لا كولور جديده. دونك خصك، هذه هي علاش سي توندونس داجيليتي، خصك تادابتا مع لو شونجمون. Au lieu que si Chavir pose la question, je réponds. Ok, c'est par rapport au changement. Ok, mais bien sûr, l'agilité, c'est une tendance qui répond essentiellement à la partie liée au changement. Et d'ailleurs, par exemple, les méthodes, ou la méthode la plus connue, c'est Scrum. Ok, bon, qui est Kanban, qui est XP, كلهم des méthodes agiles. Ok, donc, les méthodes agiles, s'il vous plaît. Bon, apparemment, on a perdu ces chaffeurs, mais on va continuer. OK? Et donc, le changement permanent في المتطلبات ديال الكليان، في la concurrence sur le marché. Parfois, par exemple, supposons un projet en interne. حنا démarrina un projet de produire des stylos. OK? Mais la concurrence ولا هاد لو ستيلو كيجينا من لا شين سي با ب 1 درهم. الوغ انا كنت كندير لا برودكسيون ديال هاد لو ستيلو. دونك خصني نشونجي دابا بور لانستون، جو دوا شونجي. اوكي جو دوا شونجي انا مادابتي افيك سو شونجمون، لان المارشي ما بقاش قابل دي ستيلو كوم سا بداك لو بري اللي كنت كنبيع انا. دونك سوا خصني نشوف نبدل شي حاجه في لا كاليتي ديالو، سوا كاريمون نبدل لو برودوي لوي ميم. هادشي باش كاينه عندنا هاد لا توندونس ديالاش ديال لاجيليتي. عندنا ديرني بوين اللي هو كما كنعرفوا السي محمد البركه راه سي ان اكومبانياتور ديال بزاف ديال الشركات وبزاف الناس اللي كانوا بورتور دو بروجي، كو سو سوا في المغرب ولا في الانترناسيونال، نوطامون في لافريك اللي عندنا السي احمد لوديني سبيكتاتور معنا، ومن الصباح هو كيطرح لنا الفكره اللي هو صديق ديالي بالمناسبه وكيشتغل بزاف في لافريك. تيقول لك
شنو هما لي كونساي هذا السؤال ديالنا حنايا شنو هما لي كونساي كو tu peux donner les jeunes entrepreneurs en termes de orientation future من ناحيه بحكم كما قلنا التجربه ديالك مع بزاف ديال المقاولين والسي احمد كيسولك على علاش عندنا نقص ديال لورينتاسيون فيغ لي مارشي افريكان واش الحضور ديال المغاربه في المارشي افريكان بهذيك الصوره اللي كنا يعني بالستيل دو ماناجمنت ماروكان واش مقبول في الافريك وكيفاش كيشوفوا الناس ديال لي زافريكان بارابور للناس اللي كيجيو مثلا من الاوكسيدون مثلا شركه اوكسيدونتال جات لافريك وهذا كنلقاو عندها واحد لو سوكسي واحد النجاح وفهمتي avec des moyens اللي pratiquement nuls هنا كدير لي مويان كدير كلشي ولكن qu'est-ce qui manque pour concrétiser ou pour garantir هذيك لا réussite donc هذا هو السؤال ديالنا والسؤال ديال سي احمد حتى هو داكور سي احمد داكور بيرسونيلمون زعما تيني لونغ اكسبيريونس في لافريك داير راه كنت زعل قبل راه عاد حالي باش نضحكوا شويه اوكي لا سانسيرمون انا بيرسونيلمون جو فوا لا شوز اوترومون اوكي انت اون طونك انت كمقاول ياك اون طونك ماناجر كتادابطا مع لونفيرونمون داير كنا بدينا في داير في الماناجمنت انت كتادابطا مع لونفيرونمون l'environnement par exemple il est favorable ou défavorable c'est votre analyse du projet d'ailleurs analyser l'environnement d'un projet c'est indispensable pour n'importe quel projet c'est pas vous organisez par exemple imagine d'abord نعطيكم des projets même صغيورين كاع عندنا وليدات كاع عندنا دي بيتي زونفون بنيتات تو سا كاع كان المهم دخلنا هاد العاده ديال اون اورغانيز كاع هذاك لي بتيت فيت دانيفرسير اللي جاه لانيفرسير ديال ولدو ولا ديال بنتو في هاد لا بيريود ديال الكونفينمون سا نا ريان افوار مع لي زوطخ انيفرسير دونك سا سي ان شونجمون دونك شنو خصك دير انت اون طونكو ماناجر ديال هاد لو ميني بروجي خصك تادابتا l'Afrique c'est la même chose l'Afrique il y a 10 ans c'est pas l'Afrique d'aujourd'hui ok bien sûr la même chose بحال دابا حنا au Maroc راه ملاش نمشي راه nous sommes toujours en Afrique راك في المغرب ok parfois vous avez une société étrangère باش ما نجبدوش شي بيي باش ما نقيسوش شي حد ok une société étrangère ou une société locale ok peut-être dans certains environnements vous n'êtes pas bien ماشي de la même manière on va vous ما ديش نتعاملوا معكم بنفس الطريقه شركه اجنبيه مع شركه محليه بيان سور parfois culturellement structurellement politiquement اوكي حتى في الجانب السياسي والاقتصادي وكذا شي مره كنفافوريزي وكنقدموا الشركه الاجنبيه على الشركه ديالنا اوكي لا ميم شوز هادشي اللي واقع في الافريك اللي كان واقع دابا او كونترير راه الناس كيقولوا علاش لي سوسيتي ماروكان يسون فافوريزي اوكي علاش لان هادشي راه فيه لا بوليتيك فيه ليكونومي فيه ان هيستوريك كولتوريل كي سي انستوري اكزاكتومون دونك سي احمد بون الا كدير لافريك بون ساهله تعاطى مع لونفيرونمون انا كونساي اللي نقدر نقول لك اون طونك بيرسون انت ماناجر هرس بعدا دوك لي باريال كولتوريل مع دوك الناس اللي غادي تخدم معاهم اكزاكتومون راه جيتي امني ا مونجي دي شوز كو الا حطيتهم لي في المغرب راه نهرب اوكي سيتي فولي لا هذا هو الماناجر ماشي سي كيلكان زعما تين اسا ناتور مي سي دي تكنيك synchronisation synchroniser développer les techniques pour influencer les autres كذا analyser s'il vous plaît l'environnement واش كتخدم مع البوبليك ولا البريفي chaque pays عنده لي رواج ديالو كاين لا كوربسيون كاينه بارتو لا ريغور كاينه بارتو انت خصك تاناليزي هذاك لونفيرونمون اللي مشيت تخدم فيه وتقلب على لا ريبونس هذا هو لونتربرونور
ما ديش نخدموك انت غير في ان انفيرونمون سان كلين تو سا، راه ما كاينش. ولا لا سمحت بروف لي عندك ها. سمحت لي السي محمد زعما هادي باغ اكسبيريونس بيرسونيل. لو ماروكان ولا لونتربرونور ماروكان عنده واحد الميزه، هو انه هو راه يفي بارتي د لافريك، ولكن عنده واحد المايند سيت ديال لوروب، يعني كيعرف يوصل لي بيزوان ديال لافريك لوروب، يعني كيدير واحد همزه توصل. كما كنعرفوا الناس ديال لوكسيدون هذا راه سون تري افوتي في تو سكي كاي تشارج تو سكي اكسبرسيون دو بيزوان. الا ما عطيتيش داكشي اكزاكت ما تيحمقش معاك راسو. حنا المغاربه كتسمع لافريكان وكتسمع ليه كما كنقولوا كتهز ليه بالو شويه وكتبقى تكوريجي، وهذا تتلقى هذاك لو بيزوان تسيغني معاه وكتهزو وكتصدروا لبرا وكتجيب ليه داكشي اللي بغا. دونك هنا كاينه هذه المساله ديال كما تنقولوا هذه المساله ديال لا فاسيليتي كي متاحه للمغاربه، عندهم الخطر عندهم هذا، وهذا سيتون كلي دو ريوسيت صراحه، لان سي اون اكسبيريونس بيرسونيل واللي جربها راه غيلقى راسها مارش تري بيان في لافريك. دونك هذه سي جوست ان مي انا بوين كنبقى في لو جينيرال سي فو بلي. راه شوف المانجمنت راه ما فيه المهم، راه انا ماشي مع داك لاكولتير ديال المغاربه يفون شوف راه بارتو كون انسان فهمتي. مي اون تيرم دو مانجمنت خذ اخويا لي كومبيتونس اللي خصك ديفلوبي، خدم شويه انفيستي على راسك. السوسيتي كتجيب لك واحد سي با كتجيب لك واحد اكس درهم دو بينيفيس، قبض واحد اكس بريم خسروا على راسك وعلى ليكيب ديالك اون تيرم دو كومبيتونس كونيسونس تو سا. فوالا اكزاكتومون. اوتي راسك وجد لي زوتي ديالك. ليسونسيال باش نكلوتيريو مع هاد لا كيستيون ديال سي احمد، لافريك كوم تو مارشي في لو موند عنده لي سبيسيفيتي ديالو اللي خصنا نتادابطاو معاها. بارفوا خصك كاين دي بروجي اللي ما يمكنلكش ديماريهم كو سا سوا في لافريك كو سا سوا اير. بارفوا سي بلي فلاغون دون ان انفيرونمون كان اوتر الا ما عندكش البارام بلا ما تبدا. اوكي كاين دي بروجي اللي يمكن لك تبداهم افيك ان ايكيب 100% ماروكان. كاين دي بروجي اللي ضروري خصك تروكريتي كيلكان ولا تسوتريتي افيك كيلكان كي سير بلاص. هادو لي غواش دو ميتي مي سي دو ماناجمنت. اناليزي اخويا مني ديتيكتي الريسك. ها حنا نرجعوا للماناجمنت تو تالور لا كيستيون اللي هضرنا على الكي سي دي غير الكو كاليتي ديلي. قلت لكم راه كاين بزاف د الحوايج اللي خصنا نجيريهم هي كومبري لو ريسك. دونك انت ملي كتكون كتجيري واحد لو بروجي باغ اكزومبل في لافريك اناليزي اخويا انيميري حط ليه لي ريسك ديالك ولا هو لو ريسك 1 2 3. مني كتاناليزي مني كتجيب الريسك كتاناليزي شنو لامباكت اللي عند هذا الريسك في البروجي ديالي، شحال هادي كلفني، من بعد كتوجد له لا ريبونس ديالو. الا انا واحد لو ريسك ياك مشيت نخدم في ان بيي، نبقاو باغ اكزومبل في هذا ليكزومبل مشيت لواحد لو بيي افريكان اوكي سيبساريان اوكي مشيت وعندي ان بلوكاج كيلكو باغ ديتيكتيت بي يكون عندي حيت المانجمنت دو ريسك سي لا برو اكتيفيتي اللي هضر عليها السي شفيق تو تالور. داير المانجمنت اون جينيرال سي با لا رياكتيفيتي سي لا برو اكتيفيتي سي لونتيسيباسيون. خصك تحسبها قبل ما توقع، ما مني كتوقع سي ان اوتر كومبيتونس هي لا ريزوليسيون دو بروبليم اون سوفي ديك الساعه. فهمت فوزالي سيبير خصك تحل مشكل هذاك راه مشكل داك الساعه. ما لو ريسك tant que c'est pas produit c'est un risque. Une fois il se produit c'est un problème. Le management de risque qu'est-ce que vous permet هي كتوجد له لا ريبونس على الاتساع. دونك انت من غادي تشوف مثلا مشيت انا لواحد لو بيي وعندي ان اوبستاكل كيلكو بار. هاد لوبستاكل واخا شحال هادي كلف البروجي ديالي هادي يهلك لي البروجي بواحد 10% من البيدجي ديال البروجي. خويا داك 10% حطها لهيه وشوف ان سوليسيون. ما كنقولكش شي حاجه ديتيك فهمت، نهضروا بالواضح. باغي تعطي رشوه الله يسخر لك، باغي تروكريتي شي واحد اللي غادي فاسيليتي لك الخدمه 60 ريبونس بوسيبل، باغي تجيب تمشي الجيريدي كاع التريبينال الى 10% هذه تكلف لك بالمحامي وتاخذ له دروا ديالك سير ديرها. ليسونسيال ايدونتيفي هذا لو ريسك وجد له لا ريبونس ديالو. اوكي
J'espère que j'ai répondu à la question. Tu as répondu largement, c'est Mohamed, باستفاضة كما تنقولوا. الله يكرمك. Alors, c'est juste par rapport le domaine ديالك السي محمد, c'est l'accompagnement, c'est le conseil en Ouais. matière de conseil stratégique. كما كتعرف عندنا لا بلاتفورم سي محمد البركه, il est dédié les porteurs de projets ou les jeunes entrepreneurs. وكنا كنهضروا قبيله في اللايف وافون هذاك كنت عطيتيني واحد لا بروبوزيسيون اللي صراحه كي تي توشونت ومشات دغوا او كور, سي كو اقترحتي علينا لاكومبانيمون ديال ان او دو بورتور دو بروجي en matière de conseil ou accompagnement stratégique. Donc تنحيو في هذه المبادره. دونك هي الدعوه مفتوحه للناس كاملين اللي معنا, اللي عنده ان بيزوان وحس براسو بالله بيزوان d'accompagnement en matière de gestion de projet. دونك السي محمد البركه راه متطوع, الله يجازيه بالخير. دونك يخلي لينا لي كوردوني ديالو, وحنا راه اون فا لو ميتر اون ريلاسيون مع السي محمد البركه, وكنتمناو الله يكثر من مسالك السي محمد. الله يكرمك. وعندي واحد المقوله كيقولها السي نبيل معنا في اقتصادكم, تيقول لك اللقاء كان شيق والوقت ضيق ونخاف ان نعيق. دونك انا نعاودها لك ثاني بطريقه ديال السي نبيل, وكنتمناو لك صراحه مزيد من التالق السي محمد, وكنشكرك على الوقت اللي خصصتي لنا, ونتمنى شكرا. غادي تعطيني واحد 2 مينوت بيان سور باش اللايف ما يخرجش زعما تين بلا شي زعما تين او موان ان بيست نورمال. بغيت الا معنا مقاولين ياك, راه هضر السي شفيق على المهم هذا بالكابيني, قررنا ناكومبانيو واحد 2 بروجي. اوكي, دونك دي بروجي اللي يكونوا في لو ديماراج ديالهم واللي بار مونك دو مويان, حنا دو بوين زعما كوم سا فولونتيرمون سون aucun dirham. C'est une initiative qu'on a pris dans le cabinet, انا ou l'équipe, qu'on peut accompagner bien sûr بما علمنا الله. اوكي, d'ailleurs هذا هو لو ميتي ديالنا, ان بارتي ديال لو ميتي ديالنا. مي ما نبغاش نسالي لو لايف بلا ما نهضروا على واحد, على الاقل سي فو بلي واحد النصيحه الا كنت اهل لها. سي فو بلي الا قررتوا تخدموا اون مود بروجي, اوكي, سي فو بلي ديروا بعدا ان دياغنوستيك. سيرمو عندكم دي بون براتيك, مي سيرمو عندكم دي موفيز براتيك, ديروا بعدا ان بيلون. اوكي, منين تحطوا لو بيلون ديالكم سي فو بلي بداو بان بروجي. اوكي, ان سول. قبل ما تبداو بهذاك بيان سور il faut que vous formez vos équipes, vous développez certains processus, vous développez certaines procédures, standardisez شويه les documents ديالكم. اوكي, c'est pas les CR ديالكم خصهم يكونوا نورماليزي. هذا هو المانجمنت ياك, ماشي كل واحد عنده ان رابور دو ان كونت كوندي دو ريونيون ما كيشبهش الاخر, حيت المانجمنت دو بروجي اورينتي بروسيس. دونك الا ما عندكش لي بروسيسوس, ما عندكش لي بروسيدور, ما عندكش لي دوكيمون تيب نورماليزي ستاندارديزي, راه ما يمكنلكش تجيري بار بروجي. اكزاكتومون. اوكي, دونك سي فو بلي ديروا دياغنوستيك, فورميفو, بارطاجيو ليكسبيريونس ديالكم, ديروا دي سيونس دو ستوري تيلين, بارطاجيو لي زيكسبيريونس بحال هادشي اللي درنا اليوم. راه ذاكرنا شويه المهم بحال جالسين مع خوتنا, بحال جالسين شي قهوه, اون ايساي دي شونجي. اوكي, مي سي فو بلي النصيحه ديالي شنو هي؟ بدا بان بروجي, ديري ان ايكيب, كي تاسكو الا عندك ان ايكيب ماشي ماتيور كلها, اختار واحد لو كوموندو. داير في لي بروجي توجور اون ترافاي اون مود كوموندو. عرفتوا هذاك لو كوموندون ديال لي ميليتير, كتخبط واحد ليليت ديالك كتقول لهم شوف نتوما تكلفوا لي بهذا البروجي, جيو مع 8, جيو مع الوحده, المهم انا هذا البروجي غادي تساليوه لو جور تيل. راه هي اللي قلنا السي شفيق توتالا, عطيه لهم 11 خصكم ديروا بهذا لو بري كذا كذا كذا, ولكن خصكم يكون ان مانجمنت, يكون ان سويفي, كابيتاليزيو على هذاك ليكسبيريونس. هذه تبان لكم شي حوايج ما كانتش مزيانه, هذه تصلحوها بار لا سويت, هذه دوزو لو دوزيام بروجي, لو ترويزيام بروجي, واحد الوقيته غادي تجبروا لونتربريز غاديه بوحديتها. اكزاكتومون. ونتمنى الله يكون نكونوا فدنا. مرحبا السي محمد.
استفدت انا محمد بزاف سي مع محمد السي شفيق مع الاستاذ. C'était vraiment très enrichissant. Les participants, les questions étaient très pertinentes. بارك Merci الله فيك beaucoup. سي محمد. وكما غنقول لك هذه البلاتفورم راه ديالكم، ووقت اللي احتاجتونا راه حنا موجودين. والشكر كبير للطاقم التقني والطاقم ديال منصة اقتصادكم، اللي حتى هي راه مجموعة من الشباب ومن المقاولين اللي تيخصوا واحد الوقت كبير من وقتهم، من وقت وليداتهم، باش يجاوبوا على وراه الا سمحت لي السي شفيق، ديزولي، راه جو سوي اون تران دو فواغ دابا. يلاه انتبهت لي كومونتير، راه جو فوا دي زيكسبير دون لي كومونتير. بارك الله فيك. راه عندنا السيد مسويسرا، سي شرف الدين، عندنا سي نور الدين جلالي، سي محمد بقلول. بون جو فوا با مال دو بيرسون qui sont vraiment chacun expert dans son domaine. اكزاكت. زعما نشد على اياديكم بقوه، زعما بارك الله هاد فيك. لينيشيتيف والمنصة سانسيرمون سي تري انريشيسون. هادشي باش انا منين اتصلتوا بيا، بون راه كاين دوطر كونترانت مي زعما سا باسون برومي. بارك شكرا الله لكم، فيك. شكرا. هذيك كما تنقولوا كما تيقول السي حفيظ معنا تا هو تيوكل هي زكاة العلم. دونك واحد كيزكى على العلم ديالو شويه وكتستافد مع الناس. وكما قلتي راه البلاتفورم مفتوحه لاي واحد يقدر يساهم بشويه من اللي عطاه الله من العلم ومن من التوجيه للمقاولين الشباب وحاملي المشاريع. ونتمنى ان شاء الله نكونوا على حسن الظن وما نطولوش عليكم بزاف، والى لقاء قادم ان شاء الله. اللقاء. السلام عليكم. عليكم.